مهما نفطر اي فطار ما بيسدش معانا غير طبق الفول. تعال اقول لكم بقى على اشهر 5 عربيات فول انا جربتها في 5 مناطق مختلفه. فول الجحش، وده اشهر حد بتاع فول وطعميه في السيده زينب. أكادوا من فرط الجمال. كل ما بنزل السيدة زينب ريحة الطعمية السخنة بتجيبني من أول الشارع. وطبعا بقى طبق الفول بتاع الجحش وعصرة الليمون عليه. الفطار عند الجحش في السيدة زينب خلت لطبق الفول طعم تاني. تاني واحد هو فول أم عادل، أشهر طبق فول في باب الشعرية من 70 سنة من أيام أم عادل الله يرحمه. طبق فول بيتعمل بخلطة خاصة بيهم لحد دلوقتي. قعدت بقى طلب الفول الحار ومعاه شوية البيض والبطاطس المتحمرة والجبنة بالطماطم والبتنجان والخيار. دخلت بقى على طبق الفول اللي جايله مخصوص واللي عليه الخلطة السرية بتاعته. وافتكر ان انا قلت لك ان الفول ده هتجيله مخصوص. فول ام عادل في باب الشعرية شارع بورسعيد عند كباب ابو محمد، خش شمال 1000 من يدلك على فول ام عادل. تالت واحد فول محمد المنوفي، وده واحد من اشهر. يا جدعان منظر الفول المدمس وهو خارج من القدرة احلى حاجة هتبدأ بيها يومك، ولا ريحة الطعمية مع لقمة العيش البلدي السخنة اللي بتتخبز طازة بطازة عنده شوية جبنة قديمة ايه عدالة. وانا بقى بعشق العيش المفقع مع الفول المحوج اللي معصور عليه الليمون، وبيعمل تشكيلة من الطعمية كتيرة، بس اجمد واحدة فيها بالنسبة لي كانت الطعمية الصوابع. محمد المنوفي في ميدان صلاح الدين في مصر الجديدة بصراحة كان يستاهل المشوار. رابع واحد بقى فول الحاج فرج، اشهر عربية فول في الاميرية. يا جماعة أنا من حلاوة الفول بتاعه في رمضان اللي فات رحت أتسحر مخصوص عنده مرتين. وده كريم ابن الحاج فرج، وده بقى له معزة خاصة عندي، هو ولا بكار العسل ده. كريم لما رحت عنده دقت طبق فول أحلى من الزبدة مرتين 3. كريم بالنسبة لي عنده أحلى طبق فول ممكن تفطر بيه الصبح. كريم في شارع الخليج المصري بجوار سوق غزة في الأميرية. خامس واحد بقى هو الأكثر شهرة، فول وحيد، وده بقى أشهر عربية فول في مصر، موجود في منطقة الظاهر خلف مستشفى. وطبعا وحيد غير الفول مشهور بالبطاطس الجمبري بتاعته. وكالعادة طلبت الفول ونزلت عليه بالليمون، وكمان طلبت من عنده طبق فول باللية والصلصة، حاجة كده ما قدرتش اقاومها. فول وحيد يمكن زي اي فول، بس القعدة وسط الناس والزحمة عيشتني تجربة فطار مميزة. لو انت بتتفرج على الفيديو لحد دلوقتي ده هيبقى دليلك لاشهر عربيات فول في مصر. يلا جو.